اريد تكون العدد 4. 1. اي بعد زائد. اي 2 زائد 2 ايش قد صاروا؟ احسن. يلا زيد بعد كون العدد 4، منين متكون؟ رجع ذني وحطهن بالعلبة، رجعهن ذني رجعهن كلهن. كون لي العدد 4، منين متكون؟ ايه 3، هاي 3 زائد ايش قد حتى تصير 4؟ 1. يلا وين الواحد؟ حطها بيضة واحد، حطها قدامها. 3 زائد 1 ايش قد صارت؟ إذا 3 زائد 1 4، وجود سوانا 2 زائد 2 ايش قد تساوي؟ 4. بطل. يلا يلا يونس رأفت، يلا يونس رأفت، كون العدد 4. يلا مين جاي؟ 1. ايه 2. ايه 3. هاي 3 زائد ايش قد حتى تصير 4؟ 1. 1. 3 زائد 1 3 زائد 1 4. 4. إذا قلت لك 1 زائد 3 ايش قد يطلع؟ 4. 4. إذا الجمع عملية إبدالية، إذا قلت 3 زائد 1 و1 زائد 3 ايش قد يطلع الناتج؟ 4. 4. بطل. يلا يوسف زياد، كون لي العدد 3، كون لي العدد 3. 3. أي 3. ها كم بيضة؟ 2. ايش قد تجمع وياها؟ ايش قد حتى تطلع 3؟ عافية ايش قد صارن؟ إذا كون 2 زائد 1 ايش قد صارت؟ 3. بطل صفقوله. يلا يا ريان، كون لي العدد 3. 1. 2. ايه زائد. زائد 2. زائد 3 اريد. 3. زائد ايش قد؟ 1. يلا ايش قد كونت يا عدد؟ 3. 3. وإذا قلت لك 1 زائد 2 شو يطلع الناتج؟ 4. 1 زائد 2. 3. 3. إذا 1 زائد 2 و2 زائد 1 شو يطلع الناتج؟ 3. 3. أحسن صفقوله. هسه افتهمناها تكوين العدد؟ افتهمناها؟ شكرا لك ريان.